ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ومن يهد الله فهو المهتد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه. ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. بس दूसरा सवाल सुनिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإن
سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاءها نودي أن بورك في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. وسبحان الله رب العالمين. وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. और अब आखिरी मसाहिब